بسلام وتحية واحترام وتقدير وإجلال إلى جلالة الملك محمد السادس ملك المملكة العربية المغربية المحترم الشريف النزيه. وسأتقدم بطلب غدا إن شاء الله إلى سعادة سفير دولة المغرب في مصر، أطلب منه أن يحدد لي موعدا مع جلالة الملك ملك المغرب علشان أروح أسلم على جلالة الملك وأبوس إيده كده أهو وأرجع تاني. بس مش هعمل إلا كده. يبقى أنا أحدد عايز أروح أقابل جلالة الملك ملك المغرب ليه يا حياة؟ بتقول عاوز تبوس إيده. هروح أبوس إيده وأرجع. بس هقول له يا بطل يا ابن البطل، يا زعيم يا ابن الزعيم، يا أصيل يا ابن الأصيل، يا أعظم رئيس وأعظم ملك في العرب. بس على طول قال الحقيقة. جيب عربية اللي أعملها؟ ما هنضحك على بعض، ده انتوا عمالين بتقطعوا في بعض. ما عادش هو في حاجة اسمها وطن عربي؟ يا سيادنا أنا أشارك في ضلال؟ أنا أضحك على شعبي؟ أنا أضحك على الشعب العربي؟ هو الراجل قال كده. يبقى لما يبقى في رئيس دولة كده نروح نبوس ايده، لما يبقى في ملك كده نروح نبوس ايده. والله العظيم والله العظيم والله العظيم يا حياة لسوف أبعث برسالة رسمية مني إلى سعادة سفير دولة المغرب العربية الشقيقة على أرض مصر، أطلب منه أن يحدد لي لقاء مع جلالة الملك ملك المغرب، لأني أريد أن أقبل يديه وأعود مرة أخرى إلى مصر. بس ده أبسط شيء. احنا لازم نقول الحقيقة ونواجه نفسنا. احنا بندمر يا فندم، احنا بنحول من أحرار إلى عبيد لدى بني إسرائيل، واحنا في المرحلة النهائية لأن نصبح عبيد. دي المرحلة النهائية، واحنا بنعيش في ظل نظام سياسي غير قادر على فعل شيء.